افتخر واعتز بعتبه بعيدنا الهقاوي عاش ضوي عسى ربي يتم افراح ضوي ملعبتنا كايفه بقياده صفوف العطاوي اسمى فوق الثريا والثرى تحت الثريا سلام يا عزوة عتيبه قوى كبار البخوت قبيلة يا فخر التاريخ بافعالها يا سلام الله عليكم عد ذعذع النسيمي والنعم بكوى وعسى ربي يبارك في محلك يا العصيمي راعي الوقفات راعى الطيب من وقت قديمي الثريا في السماء يوم الثرى تحت الثريا لا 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 ببدع جزيل البيوت واللي يجيب الجزيلة ياخذ بداله في محل الأد عاصم كاسبين الأولات صفنا يا فالعطاوي جايب رجال ثقات وانت ما انت بنهر دجله وانت ما انت بالفرات يا مرحبا يا ولد مره بصوره وصوت يا مرحبا يا ولد مره بصوره وصوت والدار ما عزاها الله غير برجالها بالنيابة عن مطيرة للمواقف الصعبة ما كفك الطيب مرحبا بك عند راعينا الفخر عزوة عتبة ثم عجل ثم بعدها يسلم عجل وجيب اللي تجيبه السما فوق الثريا والثرد والفرصة اللي نباها جعلها ما تفوت والملعب طيب جعل سعد فالا انت تعرفني فيضح اليوم الكبير يا محمد بن مسلم لو تحزن بالمطيري ما لكم من سالم المري مفر ولا مطيري السما فوق الثريا لا مات خير البشر من باقي ما الله لا يتكن العالم على أعماله الله لا يتكن العالم على أعماله
تدري ان ما نجيبها الا العلوم اللي صحيحه واكثر الاصحاب فتكتك ولا هي مستريحه واكثر الاصحاب لا يذبح ويرجع كالذبيحه والسما فوق الثرى يوم الثرى تحت أنت تب الهرج ولا أنت تحب السكوت يوم كثر الناس فعل الله ولا فعل لا تبيت يا ولد مرة وتلحق الملامة أنت في الميدان ما عندك شداد ولا مسامة ما يجيبك غير ابن عيفان من حب وكرامة السماء والثرى كلها الثرى والثريا أنت وصلت البحر ما خفت ياكل كحوت ما تدري يا خصامنا مشروب فنجالا أنت عرفك يا ولد عايفان مالك رقم سري كل واحد ياخذك فاللازم جوي وبري ما يفيدك لو تحزم تالي أيامك بمري والسما تحت الثرى يا والثرى فوق أنت جاهز تحرك العرب الرموت الله يكافي من السلمان واخباره ماني يا بيت سواليفي ولاني فاضي لك روح العرق الجثوم ولا تعدى عن محلك وكان ما دليت دربك يا محمد جيت أدلك والسما فوق الثرى يا والثرى البرد وصلك ويبغى لك على الجسم كوت والحملة الكايدة ما انته بمشتالة كرمكم الله يا الربيع.